صراحة تعجبني. نضغطك بعد اوكي الوضع عندك. زين. بعد اوكي الوضع عندك. زين. ليش سكت؟ ليش صراحة؟ ليش صراحة؟ ممكن ليش لا؟ نجرب ليش لا؟ نجرب نشوف. لا يحتاج. لا والله ما. ولد اخي ونجام. خير زين. وابتهج. كلها خير زين شيء. ايضا من بقيه الاسماء دخول قادمه من المسار الخارجي، وايضا القياده مع بهيف بكل قوه ما شاء الله تبارك الله. ليش؟ الفات مات. مبلا زعلان ما يحكيني. منطق ولا مو منطق بس؟ من المسار الخارجي، ولكن سعدت يبدا رحله التسيد في هذا الشوط في المركز الثاني، وايضا القياده مع بهيف بكل قوه ما شاء الله تبارك الله. هل يواصل مع حضور ايضا ولد اخيل من المسار الداخلي؟ سعدت من المسار الخارجي، هل ياتي سعدت؟ هل يتسيد سعدت من المسار الخارجي؟ يتقدم يتسيد سعدت على خط النهايه. يلا هذه اجحدوها، طاحت الكاميرا. ها اجحدوها. وين وشلون ومتى وشلون؟ زعلان مبلا زعلان ما يحكيني. شنو بيتغير؟ وش صار؟ وليش؟ ما صار شيء. كون صادق مع نفسك قبل لا تكون صادق مع الآخرين. لا ما يقول الصدق. ما يقول الصدق. والله. ليش ما تقول الصدق؟ ها؟ قول اللي بصدرك. تكلم. كون منصف لما تكون في موقع ما يسمح لك تكون فيه غير كذي. بس خليني في حالي. وإذا أخطيت مرة ومرتين كلامك بعدين ما ينوخذ فيه. بتخاف؟ لا ما في خوف. لا تخافين ان شاء الله. تخاف من وليش؟ هذه مشكلتنا. والمصيبة إذا كنت تعتقد أن خوفك ذكاء. ايش دخلني فيهم انا؟ والمصيبة إذا كنت تعتقد أن هذه الصح وهو لا. ما شروح للجنة. ليش؟ اللي فات مات. إحنا اللي نختار الدرب اللي نمشي فيه.
وإذا ما كنا قده أفضل نتركه للناس غير. ما في أحد يرضى عليه. ما في قوي إلا في أقوى. أكيد واستغرب شيء يعني مو بشيء سهل. صعب نفهم إيش قاعد يصير، ويمكن كلامي قاسي بس لابد نسمع الحين. كن صادق مع نفسك قبل لا تكون صادق مع الآخرين. كلنا امل بسمو الامير بندر بن خالد الفيصل. هل يعقل ان احمد عبد الواحد شيء صعب عليك. الاشياء هذه اللي ما تمثل يعني صراحه سباقات السعوديه. ما يتوب من الحركات ذي. فتحت البوابات لاندفاع مهارة الإنتاج عمر السنتين متنافسة في هذا الشوط على دعم نادي سباقات الخيل للخيل المباعة في مزاد 2020. شفتوا كل هالخيل؟ هذا الشوط اللي بيكون شوي سهل علي أقول ما في مفروض، وشوي سهل علي أقول ما نقدر نثق في أحد فيه. مو موضوع أثق، هذه كلها خيل كأنها أطفال يعني سنتين أعمارها، يعني ممكن أي واحد يكسب، ممكن أي واحد أول سبق يعني كان غشيم، ثاني سبق من الطبيعي إنه ممكن يركض زين. بس يمكن صرتوا تعرفوني عدل، لأن حتى لو قلت كذي برجع وبقول بيكون غلطان اللي بيقول اسم غير شعاع رماح. صح ولا غلطان؟ بس الله يوفق إن شاء الله. بس ليش؟ الفوز اللي فازته كان رقم 1 حلو، رقم 2 لما شاركت مرة ثانية ويات ثاني قلنا يمكن كان في مشكلة، صح؟ والله ما أدري، روح اسأل خيال اللي ركب. شنو الظروف؟ كانت مع عادل. مع عادل ما قصر عادل الفريدي، بس الفرس تعرفين عليها ظروف شوي، خففنا عليها شوي عقب ما كسبت يعني ما زي ما تكون ثقلنا عليها شوي يعني دلعناها شوي. دلعتوها عقب ما فازت. اي نعم. اي تستحق. اي نعم. وجه الثاني ما قصرت. والسباق ما كان بأهمية هالسباق، واليوم رجعت أصيل علشان الوزن ولا عشان شنو بالضبط؟ والله أصيل هو اللي كسبان علينا. أقول يا رب المكسب. شفنا شعاع رماح وسمعنا الكل يقول شعاع رماح. خلاص شعاع رماح. تملك خبرة ثابتة، مدربها على مستوى كبير. كلكم قلتوا شعاع رماح عشانها كسبانه. هي الواو. مشاركاتها مقننة، راسم انها تدخل في شوط المزاد، اكيد مسوي لها استراتيجية مع أصيل السرحاني. تكلم على ورق شعاع رماح، لكن الميدان غير. حلو، لأن في أشياء مهمة لازم نعرفها. مطلق مو بروحه ترى، وأنا كان في شيء واحد بس بيخليني أعرف من أقواهم مستوى. بنشوف شعاع رماح اليوم بنفس الطريقة اللي شفناها فيها، بتنطلق في المقدمة. والله نقول إن شاء الله لا سباق تعرفين كل شيء وظروفه تعرفين، بس إن شاء الله بإذن الله أنا ما نبي نشوفها تنطلق في المقدمة، لأن يمكن هو هاي الشيء الوحيد اللي يخلينا نكون واثقين إن هي بتفوز. والله نقول إن شاء الله، بس تعرفين الشوط ما تعرفين ظروفها. لأن إذا تغيرت شعبتها يمكن يعني لا ما هي متغيرة شعبتها. في هذا الشوط على دعم نادي سباقات الخيل للخيل المباعة في مزاد 2020 وعلى مسافة السرعة مسافة 1400. بس كان لازم نفكر في عطايا، لأن الثنتين يشبهون بعض في اللي يسوونه ترى. تبي نقول حق مطلق يأخر شعاع رماح عشان عطايا تطلع. كل مدرب له خطة، ومن بين شوط وشوط تختلف الخطط، لأن ممكن الشوط يصير بطيء وتضطر أنها تمشي قدام، وممكن يصير الشوط سريع وتضطر الفرس أن الخيار يغير الخطة حق المدرب وينتظرها. حزتها ما عرفت أحدد موقف عطايا بالضبط، أو نايف شنو قرر في المقدمة ولا بيتأخر. ما يبدو من سحر الطائف في المركز الأول من المسار الداخلي، وشاهد أيضا المتابعة والتقدم يبدأ من شعاع رماح في المركز الثاني. أنت ما بتكون مصر أن هي علشان اليوم تأدي تنطلق في المقدمة؟ طبعا أنا أعطي الخيال نايف العنزي خيال محترف ومتمكن وما شاء الله تبارك الله له يعني انتصارات عدة. بس شعاع رماح بدأت تاخذ راحتها. مع هذه الانطلاقة السريعة تأتي أيضا نوارة هيا في المركز الخامس. ما تدري يمكن الشوط يصير سريع وتموت تتنازل الخيل آخر 200 متر ويصير لنا حظ وصل. تموت شعاع رماح؟ لا ما نبي تموت. شعاع رماح؟ لا ما نبي تموت.
لا ان شاء الله ما ترفع. ان شاء الله تتنازع عشان نكسب احنا. عطايا. هو مكثف الدعاء حاسم. ايه الله يوفقنا ان شاء الله باذن الله. اكيد انا حتتنازل اخر 200 متر، اتوقع كذا. وانا بالعكس انا اتمنى كافه الشوط هذه منافسه، والمنافسه لازم تكون شريفه. ما وقفت يا اخي بس باقي ما انضربت الا ثاني عرفت. ايه وقفت يعني ما وصلت للاخير. ذاك اليوم بظروف انا ذاك اليوم مخفف عليها الشغل مدلعها بس اسمه داخل. اليوم ما في دلع. لا ما في دلع مره. ما في دلع اليوم ان شاء الله باذن الله. بس انا بقط كل اللي عندي اليوم تعرف على من؟ منو عليه؟ بناءة. نشوف الله يوفقنا ان شاء الله. حمد قال لك الشمس ان شاء الله لها. فانت اذا بتقط كل اللي عندك بتقطع على شعار. ان شاء الله كودها ان شاء الله تصدق ان شاء الله وجمهورها ان شاء الله تكسب ان شاء الله. معناته انه ضامن الشوط. ضامن الشوط. شوفوا ترى حتى الآن كلامه في محله. ما يقول الصدق. ما يقول الصدق. والله. ليش ما تقول الصدق؟ ها؟ قول اللي بصدرك. اقول ان شاء الله. تكلم. اقول ان شاء الله انا عن شعار. اقول ان شاء الله. تقول شوف رسم مرشحه؟ لا يقول مرشحه ويقول خايف شوي من بناءة. شعاع رماح الآن تقود هذا الشوط وبقوة تقوده. شعاع رماح تقوده، وأيضا الأسماء القادمة بناء قادمة. جميع الناس يخافون من شيء طيب. شعاع رماح بعد حنا نخاف منها بعد، لكن نقول الشوط ان شاء الله عند بناء كذا. حمد تخرعني لان تكون كذي واثق. كيف؟ تخرعني لان تكون كذي واثق. لا ما في خوف ابد، لا تخافين ان شاء الله. يا هي شعاع رماح او يجيكم واحد ثالث ما ندري. يا ثالث يعني إنجازية ما في غيرها. شاركت مشاركة واحدة وكسبت، ونقول إن شاء الله اليوم تكسب مع خيل منافسة يعني، واليوم اختبار له يعني كل هالفترة شهر ونص وشهرين ما عندها تدخل، ولا كنتم مغبينها عشان الشوط؟ ان شاء الله. او كلهن؟ هي ما غبينا على ما قال طالع قدام الناس. حلو. لكن القرعه جت ضد اللي هو تسجيل. كم تعطيها نسبة من التميز؟ إن شاء الله إن اليوم يعني نسبة 60%. انتج اول ان شاء الله، انتج اول ان شاء الله. ممكن معاه حق، بس إذا سألتك شنو الفرق بين شعاع رماح وإنجازية؟ الخبرة. الخبرة نعم. الخبرة. فرس كسبانة وراكضة مركز ثاني. الخبرة لازم تكون اليوم في صالح شعاع رماح، ولكن الدخول اليوم نعم بيكون في صالح إنجازية. والله نقول إن شاء الله إن الله يوفق شعاع رماح إن شاء الله. من اللي بيفوز؟ الخبرة ولا الدخول؟ ولا النفس ولا القوة ولا أنه يركزون مع شعاع رماح وما يخلونها في حالها؟ خلاص هي ويعطى الرحمن يتكاتلون وراء شعاع الرماح، والفوز لنا ان شاء الله. الفوز لنا. ولا عطايا؟ احنا ان شاء الله متفائلين. وحنا متفائلين قال لك اياها. ادري ما قطيت كل اللي عندك انت تتفائل. بس عطايا صدق ما خلتنا نكمل كلامنا، وقفت، ولازم بعدين نعرف ليش. انا اقول لك يا سلمان، بعد توفيق الله، بعد توفيق الله اللي بيسر لها الله الدرب الزين، واللي بيطق زين من السرد هو اللي بيصور. لا تقول لي هذا جاي ثاني ولا جاي ثالث. شعاع رماح، إنجازية وبناءة، وبنشوف شو يصير. شعاع رماح لا زالت تقود الشوط. كل اللي عندي على بناءة، تخليني اخسر. لا ليه شعاع رماح؟ لا الشوط هذا اقول اسمع ليش ما تلعبين على ثنتين؟ اي نعم. شعاع رماح وبناءة، والثالثة اللي تقولين عنها فايز واحد. الفايز واحد، بس لازم تحطين احتمال على اثنين. لا خلاص انت قلت كل اللي عندي كل اللي عندي. من المسار الخارجي قادمة لتسجيل انجاز جديد، وجائزة النصف مليون ريال سعودي إنجازية لعهد الدخيل مبارك الجمعان. إنجازية وإنجاز مميز لإنجازية على خط النهاية. أنجزت؟ نعم خذت الشوط. مو بس انجزت ولا بس خذت الشوط، إنجازية الصج فرقت. شوفوا شلون طافت على الكل، على بناءة. ايش صار؟ هذا نصيبها. يا الثالث. معناها هي أدت لأنها ما تتطلب الأول، هممها همم الأول. هي تبي الأول. بناءة. بس ليش ما قدرت على الأول اليوم؟ تأخرت؟ هي تأخرت في الاستاد بس. على شعاع رماح. ضايقوني شوي، قاموا معي خيل، أكيد تبي تاخذ من الفرس. والفرس ما قصر جت ثاني. ما أعرف يعني، ترى أصيل من 700 لآخر 150 متر كان بروحه وفي المقدمة. شنو يبغي أكثر بعد؟ وفرس الجمعان بطلة، كسبانة بالخاص دخول. أنا فرس سريعة. إيه.
وفرس ممكن إن خليتها تروح ما يمديك تلحقها، خليك قريب منها بس. وبالفعل صار قريب منها والحمد لله. دخلت الدغري ال 400 راحت، كانت على برا الحمد لله ومشيت. ممكن 1200 ما تضربها، وممكن 1004 بدل الجاي ان شاء الله شويعات تكسب. لا الحمد لله ما شاء الله، اليوم ما فرق معها، قدرت. انا 200 الاخيره ضمنت فرصي الحمد لله. خلاص بال 200 الاخيره ضمنت المكسب الحمد لله. ليش؟ شفت شعاره ما حش فيها؟ شفت فرصي اسرع منها شوي. أسرع منها بوايد، وأصيل يمكن صح ما كان في يده شيء عشان يتدارك الموقف. والله ما قصر الخيال صراحه، شعبها على نفس اللي انا قلت له، مشى مضبوط وما قصر فرص. بس توقعتهم يكونون أقرب، واللي ما توقعته إن عطايا توقف. لأن أنا شفت هي كانت في البداية صح، مركزها زين بالضبط، بس الخيل هدى لا طلبتيها ذي اللي كنت خيال، اللي متجاوب، اللي بيمشي، اللي حده وقصه، اللي فضاي، انت خيال تميز. بس اليوم ما كانت ممكن اليوم، لكن الحمد لله. لازم تخلي عليها خيال ثابت. الخيال اللي كان راكبها صادف انه موقف الجمعه السبت، اللي هو عبد الله كريديس كان موقف الجمعه. يمكن اذا خليت معاها خيال ثابت تكون افضل. مو بشرط، لا، لأن إذا بنشوف اللي صار 99% من عطايا مو من نايف. صح كلامي ولا لا؟ يلا ما قصر نايف، ما قصرت. سعودي إنجازية لعهد الدخيل مبارك الجمعان، إنجازية وإنجاز مميز لإنجازية على خط النهاية، إنجازية توقع هذا الإنجاز شوط الحصن مع مين تروح؟ انا بروح مع عجابي. افضل يعني على مسافه 1400، جايب زمن حلو، اشراف مدرب كبير، انا اشوف يعني هو الابرز. عجابي. نعم. ما تروح مع اسماء ثانيه؟ لا. وانا ابغي الاقي احد يختلف على هالكلام عقب ما يشوف هالاسماء. اذا بتعد يعني مهاره مبدعه في الطايف الى جانب مقام البدر وذلاين، عجابي يطلع اكيد. وانا صراحه اذا بقول شيء عن هالشوط بقول من بيقدر على حمد اليوم. هذه مشكلتنا، مشكلتنا من تقدر على حمد وتعطيني عين. تعطيني عين، قولي ما شاء الله. صحيح؟ لا قلت من اللي يقدر على حمد في الشوط ذاك، وش بقول؟ من بيقدر على بناءة. ومن اللي يقدر على حمد الحين؟ لأنه عجابي يعني حرام ما أقول هلا. الله كريم الله كريم إن شاء الله. يعني حتى لويس قال لي I believe he is the favorite. عجابي is the favorite. For me he'll be the favorite. So تدريبي is just a second hand. عجابي حصان مرشح، ما يختلف عليه اثنين، يعني هو ابرز له الشوط. ثالث هاني الموسى مركب له برقع اليوم. ليش البرقع اليوم؟ عادل قال لك او عطاك هاي النصيحه؟ ما كلمته ولا شيء، ما قلت المدرب شيء. هو يحتاج فعلا غمام. لا والله شفت انه يحتاج شو اسمه الحصان يحتاج وركب معنا. ليش؟ علشان هو كل مره يخسر بنفس يتاخر واجد، حصان شوي فيه فروض. اتوقع مساله البرقع السنتين مجرد للتركيز، ما هو لاي شيء، عشان الحصان ما يكون. ما اعتقد يعني المدرب ابخص فيه اكيد، بس ما يزيد من قوه الحصان، يزيد في التركيز في السباق. ممكن يعني اشياء اشياء فنيه ممكن تساعده بطول طولين. واضح ان حصانها على مستوى كبير، يعني ثالث وثبات الحصان من قوه الحصان. يعني اللي الحصان اللي يثبت في الميزان ثالث او مثلا اول ثاني مؤشر جيد. لا والله احنا شفناه شوي يحتاجه، حتى في الشغل يحتاج البرقع، حطيناه. بس ما ادري اذا البرقع اليوم بينفع مع عجابي. انا اشوف عجابي اللي يكسب بالضبط. هو حصان حمد مرشح هو بالشوط. يعني من بيقدر على حمد اليوم؟ هاني؟
ممكن ليش لا؟ خطير اليوم خطير. عن الموسم ما شاء الله يعني من ابرز المدربين في المصيف هذا الموسم. بدع السنه. نعم بابداع كبير. اي بس اعتقد يواجه يعني قد يكون في الميزان ولكنه ينافس على المركز الاول. شوف هو الشوط فيه حصان حمد هو مرشح بدون نقاش، يعني هو ابرز اللي بالشوط. لكن ما تدرين يعني وش يصير بمجريات الشوط، ما تدرين وش اللي بيصير. تندفع بسم الله لسابع الأشواط خيل دعم نادي سباقات الخيل المباعة في مزاد 2020. 18 من الأسماء تتنافس من علامة 1400 متر. إعجابي ابن فيت بيتز مع عبد الله الفيروز الأعلى تصنيف. تبون الصج؟ أحس مو لازم نشوف غير إعجابي إلا إذا في أحد جبرنا، لأنه مفروض على السباق اللي انا شفته له اخر شيء ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا اله الا الله تبارك الله، انه هو فرق ب3 أطوال ونص ولكن بعد كان عنده. لا ما هو بعد كان عنده يعني بعد كان عنده يكمل يواصل. الله الحمد لله والشكر، ونرجو ان شاء الله انه اعجابي يفرحنا الله بعجبه. واكيد مدرب ما جابها الا يعني مجهز على اكمل وجه. ترى الشوط هذا مخطط له من الرياض يعني. اكيد. والكل يتمنى ايش مشاركه هذه. ودعم يعني المزاد. اكيد 300,000 المركز الاول. صاحب الانتصار يبدا السباق في متابعه ايضا من قبل بيات. بس سؤال، معقوله اقدر اقول اشقرنا؟ ان شاء الله انه شيء. اول مركب كان جاي ثاني خلف حصان الشريف. نعم. مقام البدر اللي جاء ثالث وراه اعجابي. نعم. بعدين تقابلا مره ثانيه اعجابي واشقرنا. اعجابي كسب. نعم. اشقرنا ايش جاء؟ ثامن. مو تراجع مره. نقول كل تاخيره بخيره. ليش تاخر يوم يجي؟ نقول خيره ان شاء الله. ما تعرف عن مرضي شيء وروح نسال مرضي. نسال مرضي ان شاء الله يجاوب. ما قصرنا معه بشيء. والله سبحانه وتعالى كاتب لنا نجينا اول ونجينا اخر، الله كاتبه. اسال الله يكتب الخير. مرضي ما وده يتكلم ابد. اسال الله يكتب الخير. ما تغير معك بالشغل. والله ان شاء الله اموره طيبه. الموسى هي الان المتصدر. ما اظن من اللي نشوفه اموره طيبه، واعتقد اذا في شيء لازم نقوله بنقول من اللي اذا طلع من الميزان تقول مفاجاه يعني غريبه. اشقرنا واعجابي. انا اقول اعجابي يعني ما شاء الله تبارك الله يعني. اعجابي بكفه والخيل الثاني قدراته كبيره. هذا غريب اجل اذا هذا راس الشوط. ما ادري انت اليوم مش ماسك على ما يدخل ميزان ما يدخل ميزان. امهار هي بس اعجابي حصان ثابت. اكيد واستغرب شيء يعني مو بشيء سهل. هو المرشح لما تحسبها بالعقل ورياضيا. للانطلاق واعجابي متمركز في موقع ممتاز الى 5 المراكز. اعجابي يا اخي طريقه ركضه حصان فاخر. يعني اعجابي حصان عنده مستقبل. انا ما بثقل عليك عشان ما تقول انا بس اذا خسر بيكون لازم صدق نعرف السبب اليوم. ان شاء الله ما في سبب ولا يخسر ان شاء الله. غريب اذا ما كسب بس يواجه تتوقعون بيقدر؟ اعجابي متمركز في موقع ممتاز الى 5 المراكز. بيات الان فروع يذهب الى المركز. اكيد مدخل حصاني اكيد ودي انه يكسب حصاني. اي شنو ودك يصير عشان يواجه يفوز؟ يواجه شعبته يفرق عن شعبته ايجابي يمشي قريب، يواجه شوي ينتظر يفرق يعني. ممكن لو مو هاي المشكله لانه يواجه ينتظر ودخوله مو وايد قوي. ف مشكوك في امره. نشوف نجرب حصاننا ونشوف اليوم. والله عندك امل. اي اكيد. حاولت شوي احطم معنوياتك بس ما نفع. لا اكيد لازم الواحد ما يشارك الا عنده امل. هنا تدريبي ابن تورالاي سن مع لويس موراليس المنعطف الاخير الامتار الاخيره. اليوم ما في عذر. لا اليوم خلاص حصل طلع وجهي بين قال لك انا اعجابي. انا بطل. انا بطل يعني خلاص حصان ركض وما عنده اي مشكله. الاخيره هنا تدريبي الى المركز الاول. اعجابي يعاود الظهور ابن فيت بيتز ويندفع الى المركز الاول بكل قوه في ظهوره الثالث. هل سيضيف الفوز الثاني على التوالي؟ يبدو ذلك. اعجابي ابن فيت بيتز لنغيمش فهد عبد الهادي العجمي يسجل الفوز الثاني بكل اريحيه ما شاء الله تبارك الله. اعجابي بطلا لدعم نادي سباقات. حمد ناموس. وش اللي قلت لك انا؟ ها؟ ناموس. ليش الناموس؟ البحرين كله الناموس.
لا صراحة يستاهل عجابي. وما قلت لك ان المنطق يقول عجابي، ومن يقدر على حمد اليوم؟ اللي يقدر على حمد الله يقدر على ما يشاء، لكن الله يجعل رايته هي العليا ان شاء الله. صدق ما شاء الله ما شاء الله على عجابي. انا صدق توقعت يفوز، بس كلش ما توقعت يفوز بهالفرق بهالاداء. الله على هالحصان، الله على حمد. ومو كذي وبس، تعرف شنو اللي خلاني بعد اقول عن عجابي انه هو بطل غير اللي اداه؟ ان شاء الله باذن الله. محمد الحبيب ما كان موجود معاه اليوم صح؟ اي نعم. ما توترت قبل الشوط ان محمد مو بوياه؟ الحمد لله، هذا رزق من الله، هذا دعاء والدينا الحمد لله، الله يطول اعمارهم. محمد الحبيب ولدنا وناشن علينا، والفضل لله البدي ثم محمد الحبيب اللي اسس الحصان. هو تحت تمارينه ويسمع كلامي، ومحمد الحبيب واحد من عيالي من يوم نشأ، انا اللي منشيه ما شاء الله. لكن هو ولدي ويمكن جاته ظروف اليوم وقال يا ابو محمد انا هاي اللي كان هذا الكلام. قلت حمد الحين يمكن شوي متوتر. لا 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 لا, إن محمد ما توتر ان شاء الله على اعجابي ولا على اي شيء نزل منه خيال او نزل شيء. الحبيب يشكر شكر كبير. محمد الحبيب وش قال لك؟ دقيت عليه؟ محمد الحبيب الله يبيض وجهه، ما قصر، علمنا عن حصان كامل ودعا لي بالتوفيق، وعلمنا عن كل شيء بحصان علمني يعني. يمكن الحين تنافس على الحصان ده. لا بدي هذا حصان محمد الحبيب، انا ومحمد واحد. شوفي يحتاج بتوفيق الله، ويحتاج بالخيال اللي يمشي على تعليم المدرب. كل اي ظرف انه يحصل له هذا يحصل له حصان سبوق ولا يحقق، لكن نرجو من الله الحصان خادم نفسه والخيال خادم نفسه. الحصان كان من الألف اصلا ما خفت من احد. من الألف؟ من الألف ما دريت انه بدري ترى. لأن حصان ما شاء الله يرمي من راحه، بس سخن هو سخن حتى يوم بديت اليسار هو شحط عمره مش حصان. لكن اتمنى ان الحبيب اللي عليه، لكن الحمد لله جاب الله بدل الحبيب، ولك جزيل الشكر. اهم شيء عجابي فاز. شكرا. ولا تحاولون تشترونه لا بمليون ولا بثلاث، هالحصان مكانه عند حمد وخلاص. بس غير اعجابي يواجه يستحق نشوفه. نفع البرقع؟ والله انا خفيف بس. شفت؟ لا نفع انه يجي ثاني ورا اعجابي، يعني معناته البرقع نفع. حصان زين، لكن حصان ايجابي فارق يعني بالشوط، هو المرشح الاول. هو ازين مستويات يعني اللي اعطاها بالشوط هو ايجابي. بس مو المفروض يعني فعلا تستانس انه يواجه يا ثاني ورا اعجابي؟ الحمد لله الحمد لله. لا مو مستانس كنت بالاول. اكيد الواحد ما شارك الا بالاول، لكن الحمد لله. مره ثانيه لما اعجابي ما يكون موجود، جام انت خلاص لقيت الحل اللي هو البرقع. مو شرط يكون الحل يعني، كان حتى الحصان قبل البرقع راكب مراكب زينه بعد. كان جاي ثالث وجاي ثالث كلها مراكب كويسه. بس اشقرنا، ايش صار معاه؟ ترى ماني رايق. قبل الشهر الحمد لله هذه الخيل. لا بس شفت تصدموه لين داخل حصان، يضربون يمين ويسار. طيب ما انت رايح اللجنه؟ ما شو راح اللجنه. ليش؟ اللي فات مات. بس يمكن يجيك شيء ما تدري. لا ما جاينا شيء. اللي فات مات؟ طيب صدموا حصانك حرام ظلم. انت ها؟ مجريات السباق وش يصير؟ اللجنه موجوده، إن نادونا جينا وإن نادونا. طيب مخلد يقول لك 48 ساعه لازم تجي لامي. ماني جاي. ما انت برايه. وانتوا بس شوفوا وين مركزه. هذه خلاصه الكلام. ابن فيت بيتز للغيمش فهد عبد الهادي العجمي يسجل الفوز الثاني بكل اريحيه، ما شاء الله تبارك الله. تقديريه ثلاثي احمر، ثلاثي اسطبل الامير سعود بن سلمان. حلو. اوه اعطاه شوط قوي. الحين عرفت الوزاره، شفت ولا خلاص وين بيروحون باقي الاسماء؟ على الاقل يدخل معاهم واحد او اثنين، ولا ما يجوز، ولا غريب اصلا اقول هالكلام، ولا لازم من الاخر نقول
اسطبل الامير سعود بن سلمان داخلين ب3 روس في الشوط يبونه. عسى الله يوفقهم، هذا اللي نقول. يبونه ولد أخيل ابتهج ونجام، يعني لازم اليوم ما تسلم الراية، اليوم كتيبة. ها؟ اليوم كتيبة اسطبل الأمير سعود بن سلمان. ها؟ بس لحظة هالشوط يبغي له شوي قراءة. اختار لي بين خيل الأحمر اليوم ولا كتيبة سعود بن سلمان؟ ولا اختار شيء. بعد الشوط. تعرف انا احب الاحمر، انا مع الصبر الاحمر. اوه ولد اخيل وين راح؟ لا يعني شفت حصان صراحه شد نظري سودة، لكن خطير عليهم ولد اخيل. ولد اخيل بطل كاس المؤسس. لما يكون خصمك بطل وانت بطل الناس كل نظرتها لك. انا ما انظر في الشوط هذا كله، انظر اثنين دولين. سودد ولد اخيل. ولد اخيل. اوكي هايل، بعد لحظة خلونا نقارن بين هالاثنين. سودد حصان مبدع، حصان مسافته حتى ركض على 1600. شوط قوي. يوتر؟ طبعا. بس اللي عنده سودد المفروض ما يتوتر، صح؟ سودد حصان مثل الخيل. بس سحبته من آخر سباق اللي هو كان الأسبوع اللي طاف تعطي مؤشر إنه هو اليوم بيكون جاهز عشان يؤدي المهمة اليوم. سالي سعود. ما أعرف، كنت أظن أن علي أدرى لأن سودد كان مسجل باسمه قبل لا يتوقف، ولما رجع ظل باسم سعود وما رجع له. وأصلا ما حسيت علي على بعضه، مو مثل عادته. بس يلا أنتوا أدرى، إذا هذا اللي سمعناه عن سودد فاللي بنسمع عن ولد أخيل. حصان بطل في شوط كبير ومدربين على مستوى كبير، أكيد ما يجيبونها إلا على جاهزية كاملة. شفناها بكاس الملك سعود ما سوى شيء. غايب من زمان، صح انه حصان اذا غاب يركض، لكن ومدربه بعد برضه مو بسهل. احمد عبد الواحد ولد اخيل يعني اعتقد كان يعاني من اصابه. هذا هو اللي يقول لك، عشان هيك اساس كذا ما رشحت. عشان المشكله. اي عشان المشكله. كان واضح انه يعاني من اصابه. لكن يغيب هالمدة ويجي على هالشوط. ما اقدر احكم عليه باول سباق، ولا حصان زين وما فيها كلام، بس صعبه من اول سباق، واليوم شوط قوي صراحه. والله مشكلته مو عند مدرب، مشكلته عند مدرب مو بسهل. مشكلته انه عند مدرب مو بسهل. ايه يعني يقدر يرجع حصان. خليني في حالي. علامة استفهام على احمد عبد الواحد. لا يا اخي اكيد جايب يعاني من اصابه، مو معقول يعني مو معقول يعني. المفروض يعني يجيبها لازم على الاول ولا بالميزان اذا هو ما جهز؟ ما في ميزان. اول وبس. والله ما يرضون اسطبل الامير سعود بن سلمان ولد اخيل يعني. خلينا احمد في حاله، بس ولد اخيل لا. You rode him? Yeah, every day. Every day? Yep. So he's totally fine and ready for the race. Yep. سعود بن سلمان ما اتوقع انهم لو حصان مو قاعدين يرقعون بخيل، مو بحاجة انهم يرقعون خيل، عندهم نخبة خيل. نفترض انها المفروض. شو خليني اقول لك حاجه، ما دام زخرف معارف الحصان معناته الحصان زين. مزخرف شعره. انا من شفته مزخرف قلت روح ابارك له. واقول سؤدد ولد اخيل ولد اخيل. فتحت البوابات للاندفاعات جهة الانتاج عمره 3 سنوات. بنشوف سودد وولد اخيل، بس عشان شوي نحس ان الشوط فيه خيل غير، مع انه ما كان الصراحه ودي اسالك عن اليوم الشوط الاخير، بس لانك شفت بيهايف، لانك شفت اندلبل انك، قلت يمكن وراك مفاجاه، لان بيهايف الوقت اللي سبق فيه اخر مره كم 7 أطوال مع كحوم، يخليني احس انه ممكن يطلع منه شيء. هو حصان زين بس المسافه تختلف شوي. المسافه 1200 اليوم 1400. انا اقول له 1200 يعني كان يجي تمام، بس 1400 شوي يعني بعيده شوي. بس ان شاء الله انه يكون يقدم مستوى زين يعني. بس تعرفون من اللي حمسني اكثر بعد؟ This horse is very fast and he can keep the pace, you know. He's very dangerous today. I believe he's dangerous today. Behind? Did you see the last race? Yeah, I did. He won pretty tough. I mean, he ran from the gate in the lead like this. They follow, and they all get tired, you know. I believe
he's one of the horses we have to beat. تعرفون شنو يعني لويس يقول هالكلام عن بيهايف وهو راكب سانست فلاش؟ ما ينشال من الترشيحات حصان زين كاسر الوقت على 1200. زين اليوم وياه خير زين وبعدين الحصان غايب الحين صار له شهر ونص تقريبا او شهرين غايب الحصان عن السباقات لانه ما قدر ما ندخل الحصان ريته 90 ما يقدر يدخل في الاشواط. طبعا قلت للاخوان على الملاحظه هذه اللي هي الاشواط المفتوحه لازم تكون الاولويه حق الريت. طبعا الاولويه حق الكسبات وهذا غلط. ان شاء الله في قبل الموسم ان شاء الله راح يتغير. قالوا بيغيرون؟ ان شاء الله. جاء سريعا مع بهيف في المركز الاول من الداخل فيما ياتي متيمن ايضا من والله بيهايف خذ مكانه بسرعة الصراحة، بس دام لويس قال هالكلام عن بيهايف فايش بيقول عن سانست فلاش؟ سانست والله شو مزاجية بس مزاجها حلو أول ثاني ثالث. I'm pretty optimistic. Every time I ride my horse I'm pretty optimistic but the rest is tough. I agree with you. ما شاركتوا باليوم إلا تفكيركم في المكسب. اكيد كل واحد شارك ترى يا اخوي سلمان، كل واحد مشارك يرجو من الله عز وجل ويطلب باذن الله المكسب، بس احنا نتكلم على ظروف السبق وامكانيات الخيل وقوه تحمل الخيل، غالبا الحصان اقوى. بس عاد اي حصان اقوى. ورق الاحمر اكثر ازين من كاريتم شوط احسن. عندك تلميول يمشي قريب متيمن ممكن هو اللي يسرق الشوط اللي بعد سود. 1004 احس بعيده على لا هو يقطره قدام. سودج اكيد افضل من متيمن على الرغم من انه هو اخر مره فايز في 1600. ولا الاثنين يشيلون بعض اليوم؟ شوفوا انا بسال وبجاوب، يا ريت وقفت على ان الاثنين يشيلون بعض، بس لحظة خلينا نخلص الشوط الحين. التقدم يأتي من اندلي بلينك في المركز الثالث مشاهدينا الكرام. سانست فلاش يعني بتخليه تمشي وراه، مستحيل تلحق متيمن. أنا مستحيل تمشي يعني ركاب مع متيمن. يعني في الشوط مستحيل أحد يمشي ركاب مع متيمن. خلوا متيمن الحين لحين مو مستعدة أتكلم عنه، بس مستعدة أتكلم عن ابتهج. والله ما ابتهج راكب الاسبوع اللي فات ما غير المستوى، اليوم الشوط بسرعه ممكن يردون المستوى بس اني انا اقول اقرب شيء اصلا ما صدق ان رجل شاركوا ابتهج هاي الاسبوع. صح عقب ركبته السيئه الاسبوع اللي طاف، من قبل كان يعني راكب ركبات احسن، بس من عقب اللي اجاه الاسبوع اللي طاف ما صدق انه رجعوا شاركوا. والله اجاء كان سيء، عرفنا السبب بس بعد كان سيء وما تحسن ترى الحين، لكن اللي يغفر له شيء واحد، إذا فاز ولد أخيل. الخارجي ولكن سؤدد يبدأ رحلة التسيد في هذا الشوط في المركز الثاني، وأيضا القيادة مع بهيف بكل قوة ما شاء الله تبارك الله. هل يواصل مع حضور أيضا ولد أخيل من المسار الداخلي، سؤدد من المسار الخارجي. هل يأتي سؤدد؟ هل يتسيد سؤدد من المسار الخارجي؟ يتسيد سؤدد على خط النهاية مع نواف المضياني. مبروك. تسوى سحبة سودج من ذاك الاسبوع. توقيتك ما شاء الله اليوم. الحمد لله يعني شوط سريع مثل ما انت شايف، اسماء قويه ولا دخيل كاسماء كاس مؤسس. ما خفت منه يوم قرب؟ من دخيل؟ ايه. لا انا حصان مليان والله. او كنت تشوف بهايف؟ كنت اشوف بهايف ودخيل اشوفه وراي، لكن الحمد لله صرنا. لا تزعل. خيالك ليش؟ شنو سوى؟ حصان هد عليه هد الحصان. بهايف؟ شبي روح هذا المكتوب الحمد لله. لو هو حصانه ليه ما الخيل جته؟ ما ادري والله، حرام والله تلفت عليه من طرم يجونه. شو مدخل الدوري مو بمليان. من هو؟ بهايف. لان هو قايم اكيد انه بيربى اخر شيء ومعاه هذا المكتوب. غريبه منه والله، حرام ينطر الخيل تجيه. اعطيت كل اللي عندك؟ ما كان عنده الحصان بهايف؟ خلاص ثبت اخر شيء، ثبت حصان. بس الصراحة ما ابي اقول فاجئني بهايف، بس بقول كفى على فواز اللي قدر ينافس فيه مع سودد، وسودد صج مو باي حصان. حصان الله يستر عليه بطل ما شاء الله، عنده مدرب كبير عبد الله مشرف. الله يستر عليه. الله يستر عليه ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني يحضرون الخير عبد الله مشرف مسابق من برا، الله يستر عليه. يستاهل كحلان، يستاهل ابو فيصل. الله يسعدك يا حبيبي. اقصد ان المدرب عبد الله مشرف الاسبوعين ذي غير فيه للازين. هو ما جاب يعني مع مركاضه اليوم الله يستر عليه. شوف الله يستر عليه، المدربين من افضل المدربين بالسعوديه عبد الله مشرف.
يعني مثل ما انت شايف ما يجيب حصان الا على مكسب. الله يستر عليه. انا اشهد. صح ولا لا؟ يعني مثلا ما شاء الله شفت سودد اول مركب كسبت عليه، ثاني مركب ما شاء الله كسبت. هذا المكسب. ومو اي مكسب، ودي بصراحه اشوف عبد الله واقول له شو اللي قاعد تسويه بالضبط. لا تظنون اني نسيت كحوم. ممكن شوي سباقات عليها واجد. ثقل عليها عبد الله وايد، صح؟ اكثر السباقات عليها شوي. اكثر واحده انا اشوفها في الطيب كحوم. ثقل عليها. اي نعم مشاركاتها واجد. قطوه معجزات عن تلحقهم. والله الشوط قوي ويقوي ان شاء الله، لكن الحمد لله ما قصر. وش عندك انت؟ ايش قال لك حمزه؟ يقول شوط سريع شوي، ويقول فتوحه مو زي قبل، لكن الحمد لله. فتوحه مو زي قبل. يقول يعني شوط سريع شوي. عبد الله بعذره، اول مره ما يدخل ميزان الموسم. معذور، بس يمكن ترى ما كان لازم يشاركها مع سودد اللي حتى ولد اخيل ما وقفه. وما خفت يوم التفت على ولد اخيل؟ مره. حصانك ما شاء الله مليان. مره مليان الله يستر عليه. وانا واحده مالي خاطر احكم على الاداء اللي قدمه ولد اخيل. Okay, the horse have young 1 year he run. I think he run 1.5 minutes. So, you know, the top horse he beat me. Yeah, I know, but you said before the race that he's ready. Yeah, it doesn't matter if he did not run for a year. You ride him every day. Yeah. The exercises. Yeah, but you know, races. حتى أليكس ما عرف شو يقول، بس أليكس حزتها كان تو طالع من اللجنة. They call us, you know, say they know it. Something happened, so. Ahmed, زعلان because he always does that, huh? No, he got stopped. Yeah. Yeah, because he broke the rules. أحمد الأزهري ما يتوب من الحركات ذي. إيش صار؟ دفاعات جياد الإنتاج عمره 3 سنوات فأكثر. ليش؟ من اللي طاح؟ عليه خيال. I almost fell down. I think what the front is from Prince Faisal, the one who rode Mutayammim. Man, alhamdulillah, I didn't fall. I don't know how I did this. Almost fall down. See the rest. Now they will show me in the. الحمد لله معناه الفرس زينه، بس المشكله اللي حصل الفرس يعني ما عنده اي مشكله. الحين تاكدت من الخيال، المشكله في الخيال برنتي طلع عليهم وبغى يطيح الخيل كله، يقول شوي واطيح. شلون وين؟ اسمع صراحه التصادم، اسمع. بنحتاج اكثر من توضيح. There was an incident shortly after the start involving horses in stalls 8, 9, 10 and 11. Yeah. Stall 8 was the horse ridden by Ahmed Al-Azhari. Stall 9 was Al-Rashid. Stall 10 was Luis Morales. Stall 11 was Alex Marino. Okay, so what we found when we replayed the film and heard evidence from the jockeys, if you play the film now, this jockey suggested that this horse in stall 7 took him across. But when we saw the side-on view, it was clear that this horse was behind this horse. Now this horse starts to come across and moves on to Abdullah Rashid, who moves Luis Morales. Luis Morales' horse's shoulder then pushes the quarters of Alex Marino's horse out to the right, which makes the interference look much worse than what it was. In the first 100 meters. Almost fell down? In the first, alhamdulillah, I'm not fall down. Allah, very tough. And why it's not intentional? No, this, well, we categorise interference in dangerous riding, careless riding, or accident. And that was what? I'm coming to that. In this case, it's clearly not dangerous riding because he didn't mean to do that. He's just made a mistake, really. He's allowed his horse to drift slightly to the right, so that's what we consider to be careless riding. So it's a penalty. يعني هو شنو قال؟ هو قال إنه هو أخطأ. But he said that the outside horse
he pushed me inside. But when you see the He did side not. view, it's not. بس قول لي ليش ترد تعيد هاي الحركات؟ توقفش كثر؟ اوكي. عيل ليش هو زعلان يوم واحد الا؟ بسيطة. ها؟ حركات. ليش زعلان؟ حركات. ها؟ حركات. وقف زين بحاكيك. وقف زين وقف. صار عندك. أنا حاولت إني أعطي أحمد فرصة على الأقل يبرر اللي صار، خصوصاً إنه قال للجنة This horse took him over. No. After the interference, he does go in front of him, but he's clear. But at the point of interference, he's behind him. So it cannot possibly be this horse that causes the interference. Because he's in behind. وما أثر على الثلاثة على فوز الثلاثة اللي يمه؟ هم بعد قالوا وانت Just play it all the way through. Play it on the speed. I could win today. I could win today. Sure. الحمد لله الخيال يقول أنا أقدر أكسب اليوم، بس الحمد لله إن شاء الله اللجنة تتخذ الإجراءات اللازمة، وإن شاء الله سباقاتنا أنظف وأرقى من الشيء هذا. يعني الفوز ولا ما إن شاء الله إحنا كلنا فايزين، بس إن شاء الله ما تكون في الأشياء هذه اللي تسيء للسباقات السعودية، وهذا الخيال بغى يموت. We already won. الحمد لله. Not fall down. We won already. أنا الحمد لله كسبان الخيال يقول، لكن إن شاء الله سباقاتنا ترقى بالأشياء، ترتقي عن الأشياء هذه اللي ما تمثل يعني الصراحة سباقات السعودية. بس نحصل في الآونة الأخيرة فيه من الخيال. حصل الخيال جيته قلت وش اللي حصل؟ قال أنا سلمان لا تكلمني عن السباق، أنا بغيت أموت اليوم. لا تكلمني عن السباق، أنا بغيت أموت اليوم. تعطوني فرصة شوي أقول كل اللي فكرت فيه عقب كل اللي سمعته واللي شفته واللي صار. أحمد قال إن متيمن هو اللي ضايقه، معقولة؟ حدث العاقل بما يعقل. وغير إنهم من نفس الاسطبل، متيمن كان ورا، وبعدها قرر إنه ياخذ يمين. واضح إنه ما كان في مساحة أصلاً. وعقب ما حد نجام حد سانست فلاش، وسانست فلاش حدت ولد أخيل، وعقب كل هالفوضى قرر فجأة إنه ياخذ السياج وراح يسار بعد ما فتح الدرب المتيمن. إنزين على الأقل كمل مساره، يمكن حزتها بنفهم إنه كان ناوي يكمل دربه ومصر على هالمسار. حتى متيمن، معقولة حصان نفس متيمن يوقف بهالطريقة؟ هذا لابد يراجعون اللجنة ويحققون معه ويعرفون شو السبب. هل من المدرب تجي التعليمات كيف تسوي هالاشياء؟ لانها تكررت اكثر من مره، فلازم ايقافها. واذا الغلط تكرر اكثر من مره واللجنه تقول ما اعتبرته تعمد، اعتبرته ركوب باهمال وتوقيف يوم واحد، لا منطق ولا عقل ولا اي انسان اتوقع بيقبل هالكلام. وحتى لو كان فعلا ركوب باهمال، لما يتكرر من نفس الفارس يوم واحد كلنا امل سمو الامير بندر بن خالد الفيصل رئيس هيئه سباقات الخيل انه ان شاء الله يوقف عند اي خيال يحاول انه يسيء لسمعه السباقات، وهذا ان شاء الله عشمنا. وش عقوبتها بتكون الدخول؟ والله يتاكد هل الخيال او تجي تعليمات من برا. لا تجي تعليمات من برا. لا تقولين الأحمر، لا تقولين الخيال، لا تقولين سعود سعد، لا تقولين علي شهاب، لا تقولين عبد الله مشرف. أقول من؟ الأمير فيصل مثلا؟ أنا وأنتم نعرف إنه مستحيل ولا بيرضى إن هالموقف يتكرر بدال مرات. وسعد بن مشرف بنفسه قال لي هالكلام، وأنا بقول سعد هو اللي ننتظر منه رد أو تبرير أو جواب. تعرفون الصمت أو التهرب عمره ما يحل شيء، عمره ما يبين الصح من الخطأ، وعمر الكلام إذا ما كان يقبله العقل قبل القلب عمره ما يكون مسموع وله وزن، وكل شيء بيكون قابل للتأويل إذا ما فهمناه. في النهاية لازم تكون صادق مع نفسك قبل لا تكون صادق مع الناس. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.